يلا. اجوا الصبحيات قعدوا يدقوا على الباب، يدقوا على الباب، ما حداش فتح لهم. جابوا جهاز ركبوه على الباب وفقعوه، ولا حم ولا دستور ولا عطوا حدا خبر. اجوا اقتحموا المنزل هيك بدون سابق انذار، ضلهم داخلين وبلشوا يهدوا، لا جابوا اوراق ولا معهم اشي، خاوة بخاوة بس، مع انها كلها كانت مهدودة بس اجوا كملوا فيها.